استطاع توحيد قبائل المغول في شمال الصين وأسس أكبر إمبراطورية متصلة الأراضي عرفها العالم بمساحة بلغت 10 مليون كيلومتر مربع، اسمه الحقيقي تيموجين، وحصل على لقب جنكيز خان. فيا ترى من هو جنكيز خان ومن هم المغول؟ وهل يوجد فرق بينهم وبين التتار؟ وكيف تأسست الإمبراطورية المغولية؟ ما تنساش تعمل للفيديو لايك وشير وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان تقدر تشوف كل الفيديوهات الجديدة، وقول لنا رأيك في التعليقات. سنة 1125 ميلاديا 518 هجريا، وتحديدا في إقليم منغوليا شمال الصين، قررت عدة قبائل بدوية تكوين اتحاد بينهم سموه اتحاد جميع المغول، وانتخبوا عليهم حاكم وهو كابول خان. دخل تحالف جميع المغول في صراعات ومنافسة دائمة مع قبائل التتار، واللي بتختلف عن قبائل المغول وبتسكن في شرق إقليم منغوليا. اشترك المغول والتتار في العادات نفسها وأسلوب المعيشة الرعوية، إلا أن الفرق بينهم كان كبير من ناحية اللغة، وكانت لكل منهم لغته الخاصة. أما سبب الخلط بينهم فيرجع إلى مشاركة التتار مع المغول في غزواتهم على العالم الإسلامي، وخلط بعض المؤرخين القدامى بين المغول والتتار. انتهى الصراع ده في بدايته لصالح التتار، واستطاعوا القضاء على اتحاد المغول سنة 1160 ميلاديا 554 هجريا. حاول بعدها قائد جديد اسمه ياسوجي حفيد كابول خان توحيد قبائل المغول مرة أخرى تحت قيادته، وسنة 1162 ميلاديا 556 هجريا أنجبت زوجة ياسوجي ولد، ويحكى إن الطفل ده اتولد وفي إيده قطعة دم، واعتبر البعض وقتها إن ده دليل على إنه هيكون قائد عظيم. فقرر ياسوجي إنه يسمي ابنه على اسم أحد أعدائه اللي قتلهم في آخر معاركه، وهو تيموجين، واللي هيبقى اسمه بعد كده جنكيز خان. قضى تيموجين سنوات حياته الأولى في الصيد وركوب الخيل، ولما كبر ووصل لسن 9 سنوات وفي محاولة من ياسوجي لتقوية تحالفه مع قبيلة المركيت، قرر تزويج ابنه تيموجين من بنت أحد قادة قبيلة المركيت واللي كان اسمها بورتي. وسنة 1171 ميلاديا 566 هجريا، وفي خلال عودة ياسوجي إلى قبيلته تم تسميمه على إيد قبيلة معادية ليه من قبائل التتار. وبعد مقتل ياسوجي حاول ابنه تيموجين تولي زعامة قبائل المغول، ولأن ما ينفعش القبيلة يحكمها طفل في سنه، فقامت قبيلته بطرده هو وعائلته وتخلوا عن حمايتهم. وعلى مدار عدة سنوات عاش تيموجين وعائلته في فقر ومعاناة، وكانوا بيعيشوا على الأسماك أو الحيوانات اللي بيقوموا بصيدها. وفي عمر 13 سنة كان جنكيز خان بيحمل سمكة اصطادها في رحلة صيد ليه مع إخوته، فقام أخوه الكبير غير الشقيق بأخذها منه، فبدون تردد طلع جنكيز خان قوس وسهم وقام بقتله، وكانت دي أول جريمة قتل يرتكبها جنكيز خان. وفي عمر 15 سنة تعرض جنكيز خان للأسر على إيد قبيلة التايجوت، واللي قاموا بحبسه وتعذيبه واستعباده، لكنه تمكن من الهرب بمساعدة أحد الحراس المتعاطفين معه. وفي السنة اللي بعدها لما بلغ سنه 16 سنة قرر تيموجين الذهاب إلى قبيلة المركيت للزواج من بورتي اللي كان خطبها لما كان عمره 9 سنوات. وبعد زواجه منها بفترة شنت قبيلة المركيت هجوم على جنكيز خان وعائلته، وحصلت بينهم معركة انتهت بوقوع زوجته بورتي أسيرة، وهرب جنكيز خان بمساعدة من صديقه المقرب جاموكا، ولجأوا إلى حليف والده السابق وزعيم قبيلة الكرايت أونج خان أو وانج خان. اضطر تيموجين إلى الدخول في تبعية زعيم قبيلة الكرايت أونج خان والاحتماء به. وعلى مدار ما يقرب من 10 سنوات التالية ابتداء من سنة 1177 ميلاديا حتى سنة 1191 ميلاديا بتختفي سيرة جنكيز خان من المصادر التاريخية الأصلية. وسنة 1191 ميلاديا 586 هجريا عقد جنكيز خان تحالف مع أونج خان، وطلب منه المساعدة في استعادة زوجته بورتي والانتقام من قبيلة المركيت. وافق أونج خان على التحالف مع جنكيز خان، وانضم إليهم جاموكا بجنود قبيلته واللي هي قبيلة جدران واللي كان تولى زعامتها. تحركت الجيوش الثلاثة البالغ عددها 40,000 جندي، وبعد مسيرة استمرت 3 أيام وصلوا إلى أراضي قبيلة المركيت وقاموا بالهجوم عليهم بشكل مفاجئ. وتمكن جنكيز خان وجنوده من قتل أعداد كبيرة من أفراد قبيلة المركيت،
للحصول على غنائم ضخمة، وقدر انه يستعيد زوجته بورتي. وبعد 9 أشهر أنجبت زوجة جنكيز خان بورتي ابن سماه جوتشي، لكنه لم يكن متأكد من كونه ابنه أو ابن أحد أفراد قبيلة المركيت اللي قاموا بأسر بورتي، وعلى الرغم من ده أحسن معاملته وعامله كابنه. وبسبب الانتصار الكبير ده على قبيلة المركيت زادت شهرة وسمعة جنكيز خان، واللي كان لا يزال بيسمى تيموجين. وأعلن بعض رجال الدين المغول المعروفين باسم الشامان إن زعامة كل المغول وحكم العالم هيكون لتيموجين. كانت في الوقت ده القبائل المغولية كتيرة ومنقسمة، وكل قبيلة بتحارب القبيلة التانية وبتشن غارات عليها. فبدأ تيموجين بعد انتصاره الساحق على قبيلة المركيت في توحيد القبائل المغولية تحت قيادته وضمهم إليه الواحدة ورا التانية. وقتها كان انفصل جاموكا وتيموجين وعاد كل واحد إلى أراضيه، وبدأ كل منهم في تعزيز سلطته وأصبحوا متنافسين، خاصة بعد ما قرر عدد من زعماء قبائل المغول وأتباعهم التخلي عن جاموكا وتركه للانضمام إلى تيموجين. فغضب جاموكا وطلب إعادتهم، لكن تيموجين رفض، فقاموا بانتخاب تيموجين حاكم عليهم ومنحوه لقب خان واللي معناه ملك. قرر بعدها تيموجين إرسال رسائل إلى كل من أونج خان وجاموكا يخبرهم بتوليه زعامة القبائل المغولية اللي قامت باختياره. فأعلن أونج خان تأييده لتيموجين، في حين أعلن جاموكا استهزاءه منه. وسنة 1193 ميلاديا 588 هجريا تمكن جاموكا من جمع 30,000 جندي. عرف تيموجين بده وقرر مواجهته، وجمع نفس العدد من الجنود ودارت بينهم إحدى المعارك، واللي تحرك فيها جاموكا بقواته على شكل قوس من الشمال، وقام بالهجوم على قوات تيموجين وتطويقها، واستطاع إيقاع خسائر كبيرة في صفوفه. فاضطر تيموجين إلى التراجع والانسحاب بقواته إلى مكان مرتفع يسهل الدفاع عنه، وانتهت المعركة بهزيمة قاسية لتيموجين وانتصار جاموكا. لكن اللي كان أسوأ من الهزيمة بالنسبة لجنكيز خان هو المعاملة القاسية من جانب جاموكا للأسرى المغول. فبعد المعركة قام جاموكا بجمع 70 واحد من كبار قادة جيش تيموجين وقام بغليهم أحياء. أدى التصرف ده إلى تخلي حلفاء جاموكا عنه، وقرروا الانضمام بقواتهم البالغ عددها 10,000 مقاتل إلى جيش تيموجين. وبكده أصبح جاموكا غير قادر على تحدي تيموجين مرة أخرى، وقام بالتراجع إلى مناطق سيطرته. غضب جنكيز خان بعد ما عرف بتصرف جاموكا، وأقسم على الانتقام منه وإنه لن يهزم في أي معركة بعد كده. ومع حلول سنة 1197 ميلاديا 593 هجريا كانت قبائل التتار نقضت تحالفها مع مملكة جين في شمال الصين نتيجة خلاف على توزيع الغنائم بينهم، وقامت بالإغارة على أراضي مملكة جين ونهبها. فقررت مملكة جين طلب المساعدة من تيموجين ضد التتار، ونتيجة لكره تيموجين للتتار كونهم قاموا بقتل والده وكرههم وعدائهم القديم للمغول، فكانت دي عبارة عن فرصة ممتازة ليه للانتقام منهم. فانتهز الفرصة ووافق وقام بالاتفاق مع أونج خان حاكم قبيلة الكرايت لشن هجوم مشترك ضد التتار. وبالفعل تحركت جيوشهم معا وقاموا بنهب وتدمير كل أراضي التتار، وتم قتل زعمائهم ونبلائهم، وضم جنكيز خان أراضيهم إليه، لكنه سمح لباقي قبائل التتار بالانضمام إلى جيشه. وسنة 1201 ميلاديا 597 هجريا قامت بعض القبائل المؤيدة لجاموكا بعقد اجتماع بيسمى كورلتاي ضم جميع زعمائهم، وقاموا فيه بتنصيب جاموكا حاكم عليهم ومنحوه لقب جور خان، وهو نفس اللقب اللي كان بيستخدمه حاكم دولة الكراخيتاي في الغرب. أدى التصرف ده إلى انزعاج جنكيز خان، خاصة وإن جاموكا لم يكتفي بالزعامة الإسمية، وإنما بدأ في تكوين تحالف من 13 قبيلة في سهول منغوليا، وعلى رأسهم قبيلة النايمان وزعيمهم تايانج خان. وفي نفس السنة تحرك تيموجين لقتال جاموكا، وبالقرب من سلسلة جبال خانجي اشتبك تيموجين مع جيوش جاموكا المتحالفة في معركة عرفت باسم معركة ال13 جانبا نسبة إلى عدد القبائل اللي شاركت في صف جاموكا. في المساء تقابل الجيشين مع بعضهم البعض، وعرف جنكيز خان بأن كشافة وجواسيس جاموكا كانوا بيستطلعوا تحركاته واستعداداته للمعركة. وكان العادي في الليل ان كل جندي من الجنود بيحمل شعلة واحدة من النار، لكن جنكيز خان ولخداع اعدائه وايهامهم بتفوقه العددي أمر كل جندي بإشعال 5 من شعلات النار. فقامت كشافة جاموكا بإخباره بأن جيش تيموجين عدده ضخم جدا كعدد النجوم في السماء، مما أوقع الخوف والقلق في معسكر جاموكا.
كانت أعداد الجنود في كلا الجانبين غير محددة بدقة، لكنه في كل الأحوال كان جيش تيموجين أقل عددا من جيش جاموكا. وضع جنكيز خان عدد من قواته من الفرسان رماة السهام والفرسان التقيلة المسلحين بالرماح على التلال المحيطة بالجيشين كقوة احتياط، وأمرهم بالاختباء، وتمركز هو على رأس قواته في انتظار هجوم جاموكا. بدأ القتال مع هجوم مجموعة من قوات جاموكا على جيش جنكيز خان، واللي مع اقترابهم أمر جنكيز خان قواته في الوسط برميهم بوابل من السهام استطاعت القضاء عليهم بالكامل. وقتها ازداد غضب جاموكا وأمر بتوجيه هجوم شامل ومباشر بجيشه كله ضد جيش جنكيز خان، وبدأ الفرسان من كلا الجانبين في التحرك في اتجاه بعضهم البعض، وشن فرسان جنكيز خان هجوم شرس وعنيف على قوات جاموكا، ونجحوا في إلحاق خسائر كبيرة في صفوفه. وفي خلال انشغال الجنود من كلا الجانبين بالقتال، أمر جنكيز خان قواته من الفرسان التقيلة المختبئة خلف التلال بالهجوم على جيش جاموكا ومحاولة تطويقه. وقتها قررت بعض وحدات الفرسان في جيش جنكيز خان التراجع للخلف للانسحاب من المعركة، فقرر جاموكا استغلال الفرصة وأمر فرسانه بملاحقتهم، ومع تقدم فرسانه تبين أنه وقع في الفخ اللي نصبه ليه جنكيز خان، وقامت قوات الاحتياط من الفرسان رماة السهام المختبئة خلف التلال برميهم بالسهام. وفي وسط المعركة سقط العديد من القتلى والخسائر في صفوف جيش جاموكا، وتم قتل زعيم قبيلة النايمان طايانج خان، وهرب ابنه كشلوك من المعركة. ومع تدمير وضياع أغلب جيشه قام جاموكا بالهروب والفرار، وانتهت المعركة بهزيمة قوات جاموكا وانتصار حاسم لجنكيز خان. في الوقت ده كان جنكيز خان لا يزال من الناحية النظرية تابع لأونج خان زعيم قبيلة الكرايت، لكن أدى تزايد نفوذ جنكيز خان إلى قيام ابن أونج خان سانجوم بتحريضه على قتال جنكيز خان والتخلص منه خوفا من قوته الصاعدة. وكان تصرف سانجوم بدعم من جاموكا، واللي قرر أونج خان التحالف معه ضد جنكيز خان. بالإضافة لده رفض أونج خان تزويج ابنته لابن جنكيز خان الأكبر جوتشي كدلالة على عدم الاحترام، وأدى التصرف ده إلى الانقسام والقطيعة بين الزعيمين والتمهيد إلى الحرب. واستعد جنكيز خان بجيشه لمواجهة أي هجوم محتمل منه. وفي خريف سنة 1203 ميلاديا 599 هجريا تتقابل قوات جنكيز خان مع قوات جاموكا وأونج خان، وتحصل بينهم معركة شرسة هي معركة رمال خلخلجد. بلغ عدد جيش تيموجين في حدود 40,000 مقاتل، في حين كان عدد جيش أونج خان وجاموكا 20,000 مقاتل فقط. استمرت المعركة لمدة 3 أيام، قام خلالها جنكيز خان بالبحث على معسكر أونج خان وحصاره هو وجنوده بداخله، وانتهت المعركة بإصابة سانجوم وهروب جاموكا وأونج خان. وبعد فترة تم قتل أونج خان على إيد أحد القادة من النايمان وهروب ابنه إلى قبائل الأويغور وتم قتله هناك. أما جاموكا فقام بعض القادة التابعين ليه بخيانته والقبض عليه والذهاب بيه إلى جنكيز خان، واللي أراد العفو عن جاموكا، لكن جاموكا رفض وطلب أن يتم إعدامه بدون إراقة دماء كنوع من التشريف. وبالفعل قام تيموجين بإعدامه عن طريق تكسير العظام، وبكده تم إخضاع قبيلة جدران واللي هي قبيلة جاموكا. أما القادة اللي خانوا جاموكا لصالح تيموجين فأمر تيموجين بإعدامهم بسبب خيانته. بعدها تحرك تيموجين للقضاء على قبيلة الكرايت وضمهم إليه بشكل نهائي، وأرسل جيش لضم الأراضي الشرقية لقبيلة نايمان، وأعلن حاكم قبائل الأويغور الانضمام والخضوع إليه، مما جعل تيموجين الحاكم الوحيد لسهول منغوليا. ومع حلول سنة 1206 ميلاديا 602 هجريا اجتمعت جميع القبائل المؤيدة لتيموجين، وتم عقد مجلس رؤساء قبائل المغول المسمى كورولتاي، واعترفوا بتيموجين كزعيم لكل قبائل المغول، ومنحوه لقب جنكيز خان واللي معناه ملك ملوك العالم أو الحاكم العالمي. وبشكل لم يرى سابقا في تاريخ منغوليا تم توحيد جميع قبائل المغول في دولة مركزية واحدة بزعامة حاكم واحد، وتم فرض السلم الداخلي بين قبائل المغول لأول مرة في تاريخهم. وبكده تأسست الإمبراطورية المغولية بشكل رسمي بزعامة جنكيز خان. فيا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده، وازاي هتتمكن الإمبراطورية المغولية وجنكيز خان من السيطرة على شرق آسيا وغزو بقية أجزاء العالم؟
ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمله لايك وشير وتشترك في القناة وتفعل الجرس وتستنى الحلقة الجديدة وتشوف الحلقة اللي فاتت، وقول لنا رأيك في التعليقات. شكرا.